بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الفيديو تبعنا مثل ما ملاحظين في عندي هون كيكة الشوكولا. بصراحة هاي الكيكة كتير طيبة وكتير شهية، وأكيد عشاق الشوكولا حيحبوا هذا الفيديو. بتمنى الكل يجرب هذا الفيديو ويكتب لي تحت بالتعليقات شو هي آرائكم، شو هي أفكاركم، إذا حبيتوه ولا لا. وإذا بتحبوا ساوي لكم فيديوهات تانية قريبة من هذا الشيء، يكون سهل وبسيط، وخاصة للمبتدئين اللي ساعتهم بالبدايات. هيك وصفات سهلة وبسيطة وطيبة مثل ما ملاحظين. كتير طعمته بصراحة رائعة، وريحته شهية كتير، غنية بالشوكولا، قريبة كتير يا نكهة بسكوت الأوريو. هاي الطعمة هلأ بشوف أنا وياكم شو هي المكونات. كرمال هيك عم قلكن قريب كتير يا بسكوت أوريو. شايفين كيف كمية الشوكولا الموجودة فيها كبيرة كتير. بصراحة أي حدا لما بيجي عندي بعمل له هاي الوصفة بتلاقي اعجاب كبير، ودائما بيطلبوها. حروح انا وياكم. تعالوا شوف انا وياكم مكونات هذا الكيك الطيب كتير. في عندي هون بسكوت نيو. هذا البسكوت قريب كتير يا بسكوت اوريو، بامكانكم تستخدموا كمان بسكوت اوريو، ما في اي مشكلة. عندي حليب، اي نوع حليب كمان ما في اي مشكلة الموجود عندكم. وعندي هون بيكنغ بودر. بدي اخذ من البيكنغ بودر مقدار معلقة صغيرة، ومن البسكويت 28 قطعة، والحليب كوب كامل. قطع البسكوت صاروا جاهزين عندي هون بالصحن، وحضرت محضرة الطعام. وبهاي المرحلة بدي استخدم الشفرة الداخلية المحضرة. هلأ أنا وياكم بدي أحط قطع البسكوت كلهم داخل المحضرة كرمال نفرمن على الناعم، وبعدين بنتقل أنا وياكم للمرحلة اللي بعدها. بعد ما فرمت البسكوت على الناعم تقريبا أخذوا معي وقت يمد 3 دقايق حتى حصلت على هي النتيجة اللي شايفينها. لازم يكونوا ناعمين كتير بهذا الشكل. هلأ بدي انتقل أنا وياكم يا الخطوة الثانية. بدي أحط بداخل المحضرة كوب كامل من الحليب مثل ما حكينا. بعد ما ضفت الحليب يا داخل المحضرة، هلأ بدي امزج الحليب والبسكوت مع بعض، وانتقل أنا وياكم بعد منا يا المرحلة اللي بعدها. تقريبا مزجتهم مع بعضهم البعض يمد 3 دقايق حتى حصلت على هي النتيجة. هلا الخطوة الأخيرة بدي أضيف معلقة البيكنغ بودر الصغيرة بداخلهم، وبدي أمزجهم مع بعض يمد دقيقة واحدة، بعدين السائل بيكون جاهز. سائل الكيك أو مزيج الكيك صار جاهز عندي بهذا الشكل. هلا بدي انتقل انا وياكم يا مرحلة طهي الكيك. مرحلة طهي مو شوي. في ناس كتير اوقات بتقلي الفرن مو موجود عندي وحابة اعمل كيك وبدي بديل. هلا عنا هذا البديل. بدنا نطهي انا وياكم الكيك بواسطة القاز من فوق، ما حنستخدم الفرن ابدا. بس بالبداية بدي ادهن هاي الطنجرة الصغيرة بالزبدة. هاي دهنها من الاسفل، بدي ادهنها من الجوانب. كتير مهم انتبه يا هي الملاحظة. بعد ما دهنت الطنجرة بالزبدة مثل ما ملاحظين، دهنتها بشكل كتير منيح. في عندي هون ورق الزبدة. هلا بدي قص ورق الزبدة بشكل دائرة، حطها بسفل الطنجرة بشكل مستطيل طويل كرمال الجوانب الطنجرة كمان بدي احط لهم ورق زبدة. هاي الملاحظة مثل ما خبرتكم مهمة كتير. الكيك بدي اطهيه على الغاز انا مو بالفرن. كرمال هيك بالبداية بحط الزبدة، وبعدين بدي احط ورق الزبدة، وهذا بيحافظ انه الكيك ما يلزق واقدر طالعه بكل سهولة. المستطيل الاول اللي قصيته بالبداية ما كفى حواف الطنجرة، رجعت قصيت مستطيل تاني صغير،
وهلأ بدي حطه من الجهة التانية. هلأ هيك الطنجرة صارت عندي جاهزة للطهي. ورق الزبدة من الأسفل ومن على الحواف بهذا الشكل. هلأ بدي اسكب أنا وياكم المزيج بداخل الطنجرة. كتير مهم المزيج يكون بهي السماكة اللي شايفتها أنا وياكم. شايفين كيف بهذا الشكل؟ مرحلة طهي الكيك كتير مهمة كرمال يطلع الكيك معي ناجح وطيب على ذوقكم. حاطة هون أنا مقلاية تيفال، وهلأ بداخل المقلاية حطيت الطنجرة اللي حطيت أنا وياكم فيها طبعا المزيج، والنار شعلتها منخفض كتير. يعني إذا كان النار عندي 3 بحطها على 1، ما بحط أكتر من هيك. وأكيد القطن ما بدي إنساه، بدي حطه واتركه يمدة تقريبا نص ساعة، بعدين بشوفها أنا وياكم. بعد نص ساعة حشوف أنا وياكم النتيجة. شايفتها أنا بصراحة استوت ومن فوق نشفت تماما وصارت جاهزة، وارتفعت ارتفاع كتير حلو. بصراحة ريحتها كتير كتير طيبة، عن جد كتير طيبة. هلأ بدي انتقل أنا وياكم لمرحلة التقديم. لحط هذا الصحن كرمال اقلبها وشوف أنا وياكم النتيجة سوا. هلأ بدي قيم ورق الزبدة من على الأطراف ومن فوق. شايفين كتير سهل. إذا حطيت ورق زبدة ورجعت بعدين بدي قيمه، سهل كتير، تنقام معي بكل سهولة من الطنجرة، بصير جاهزة للتقديم. أنا أخذت معي وقت 30 دقيقة، ممكن تاخد وقت 40 دقيقة، ممكن 30 مثل ما أخذت معي، بس مو أكتر من 40 دقيقة. بدنا ننتبه كتير هي الملاحظة. رجعت أنا قلبتها بالصحن كرمال حطها على الوش من فوق. شايفين لونها ما أحلاه؟ لونها بصراحة كتير كتير شهي وطيب كتير. بدي انتقل أنا وياكم هلأ لمكونات الزينة. في عندي هون حليب بدي أخذ منه مقدار 5 معالق طعام، ومن الشوكولا مقدار 100 جرام. طبعا بدي حطهم بداخل هاي الزبدية كرمال دوبهم وأحصل على صوص الشوكولا أو سائل الشوكولا. اللي تدويبهم في عندي أنا اختيارين. الأول هو الأسهل بالنسبة إلي، بحطهم بالميكروويف من مدة دقيقة أو دقيقة ونص، بعدين سائل الشوكولا بيكون جاهز. أو بإمكاني الطريقة التانية التقليدية اللي هي بحمام مائي، بحط مي سخنة بوعاء، بعدين بحط الزبدية وبدوبهم. بياخدوا معي وقت لمدة 3 دقايق مو أكتر من هيك. هلأ بعد ما دفي الحليب والشوكولا عم حركهم بواسطة الشوكة كرمال أحصل على سائل الشوكولا وزين أنا وياكم الكيكة. بعد ما صوص الشوكولا صار جاهز عندي بهذا الشكل، هلأ بدي حطه على الكيكة من فوق، نزله كله طبعا على سطح الكيكة. بعدين بدي حاول وزعه على السطح، كمان بدي حاول وزعه على الجناب بشكل منتظم حتى سوي الكيكة كلها مقلفة بالشوكولا. في عندي هون قطعة من الشوكولا الصلبة، عم برشها أنا بواسطة براشة الجبنة. طبعا مثل ما ملاحظين تحت الشوكولا عم تنزل ناعم بهذا الشكل. هلأ كمان هاي الشوكولا بدي استخدمها لتزيين الكيكة، بتعطي شكل كتير حلو وأكيد طعمة كتير طيبة. قطع الشوكولا الناعمة صارت عندي جاهزة. تقريبا أنا فرمت 50 جرام من الشوكولا الناعم. هلا بدي أخذ شوي منهم ووزعهم على أطراف الكيكة بهذا الشكل. بدي دل وزعهم على الأطراف كلها حتى نهاية الكيكة. مثل ما لاحظتوا هاي الكيكة سهلة وبسيطة، حتى زينتها سهلة وبسيطة كتير، بتناسب المبتدئين. بتمنى تجربوها وتحبوها. وإذا حابين أعملكم أكلات حلوة سهلة وبسيطة اكتبولي بالتعليقات، أو أكلات مالحة كمان إذا حابين كمان اكتبولي كرمال أعرف شو بتحبوا وساوي لكم أي شي أنتو بتحبوه. حكمل أنا وياكم زينة بهذا الشكل. زرع عندي ورد أنا بالبلكون، قطفت هدول 3 الوردات الحلوين كرمال زين الكيكة فيهم، بيعطوا شكل كتير حلو، أكيد ما بيتاكلوا.
قبل ما أقطع الكيكة بدي قيمن، بس شكلهم كتير حلو، الأورانج والأحمر، وفي عندي لون تاني هو الزهر. حليت له الورقة تبعه كرمال تعطي شكل حلو. شايفين شكلهم شو حلو؟ ريحة الوردات حلوة وريحة الشوكولا أكيد كمان حلوة. بعد ما نهيت زينة الكيكة بهذا الشكل، هلا بدي اتركه بالبراد لمدة ساعة كرمال يبرد والشوكولا تنشف. بعدين بنتقل أنا وياكم لمرحلة التقديم. هذا الشكل النهائي لكيكة الشوكولا، طلع شكلها كتير فخم ومرتب، وخاصة بعد ما نشفت الشوكولا عليها بهذا الشكل. وأكيد هدول الوردات عاطينا شكل مميز وحلو كتير. إذا في عندكم ضيف غالي على قلبكم كتير، بتمنى تجربوا له هاي الوصفة مع فنجان القهوة، حيكون أكيد مبسوط بهاي الضيافة. إذا حبيتوا هاي الوصفة لا تنسوا تعملوا لي لايك، واللي أول مرة بتابعني بتمنى يشترك بالقناة كرمال يدعمني، وكتير مهم اشتراككم كرمال تدعموني وكرمال قناتي تستمر. كمان لا تنسوا تتابعوني على الفيس وعلى الانستا، وشكرا كتير على المتابعة.